صباحو، كيفكن؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله اموركم تمام. اشتقت لكم قد الدنيا كلياتها. so اجيت بدي صور لكم واكتشفت اكتشاف انه انا جاي طقم مع المطبخ، يعني مبين المطبخ مطبخي. شوفوا guys، كل شيء احمر. شوف، لا ولسه في وحده ما مبينة اللي هي هي. oh my God، والله والله ماني مخططه للموضوع، ما انه قلت رح البس احمر واوقف بالمطبخ الاحمر، بس بدي اقول كيفكم، شو الاخبار؟ اليوم حنقضي اليوم سوا، حنروح على المول نتفتل شوي وحنتغدى هنيك. بس قبل ما نروح على اي محل بدي فرجيكم شكل البيت كيف صاير. ما عم نقدر نتنفس من كمية الورد، الورد محلي البيت بطريقة أنا بيني وبين حالي عم بقول wow، بدي البيت على طول يكون هيك شكله. كثير عالم بعتونا ورد، كل حدا بعت لنا ورد، بدي اقول شكرا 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 انه هيك باركتوا لنا وحبيتوا اللي عملناه. كثير بقدر كيف دعمتونا. حفرجيكم الورد، و I love انه الورد كله احمر، كل شيء احمر. من كثر ما الدنيا حمرا قررت البس هي كمان، اشتريتها جديد، قلت انه خلص خربانة وخربانه، ترشوا احمر بالبيت كلياته. so حفرجيكم شكل البيت وحنطلع سوا. اليوم حاطه glazed. let's go. عنا واحد، okay، في وراها وحده مخبايه كمان مع الزهر والاحمر. عنا واحد، شوفوا قد ايه cute، مستحيل قد ايه حلوة. هي من مريم، thank you كتير كتير. هي من شيرو شهد. هي انا مع بن بن واقف هيك عامل لي. شوفوا هون كمية الورد. okay هون هون guys، بكل مكان في ورد. I love جوي.